عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فجعل الناس يجهرون بالتكبير، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، أربعوا على أنفسكم، إنكم ليس تدعون أصما ولا غائبا، إنكم تدعون سميعا قريبا وهو معكم. قال: وأنا خلفه، وأنا أقول: لا حول ولا قوة إلا بالله. فقال: يا عبد الله بن قيس، ألا أدلك على كنز من كنوز الجنة؟ فقال: بلى يا رسول الله. قال: قل: لا حول ولا قوة إلا بالله. خلونا معاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. إله الناس. إله الناس. وحد النون المشددة حركتين. إله الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. مع بعض نفس الشيء. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. لا تقول من شر، من شر. من شر. قول. من شر. يلا مع بعض. من شر. من شر. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب. لا تقول غاسق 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 إذا وقب غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد. مع بعض. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. حسد حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. حسد حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. مع بعض. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. جزاكم الله خير. خلونا معا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. اليوم معانا سورة الناس. سورة الناس أول ملاحظة فيها أن ما نقول الناس، قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، لأن كلمة الناس هذه تتكرر كثيرا، فنقول قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إلهي، مو إلهي لا، إله الناس، من شر. هني في حكم يسمونه أهل التجويد الإخفاء، هو حرف من أحرف الإخفاء وهو الشين، أتى بعد النون الساكنة، فيطلقون على هذا الحكم الإخفاء. فنقول من شر، من شر يعني نخفي النون ونقول من شر. كذلك الراء المكسورة مرققة، فنقول من شر، ما نقول من شر، لا، من شر، من شر الوسواس الخناس. الخاء هني من أحرف التفخيم، وأحرف التفخيم خص ضغط قض. ما نقول الخناس، لا، الخناس غلط، الخناس، من شر الوسواس الخناس، من شر الوسواس الخناس. كذلك الخناس ما نقول الخناس، لا، بس الخاء المفخمة، الخناس الذي يوسوس في الصاد هني مفخمة، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. من الجيم عليها كسرة، مو الجنة، من الجنة والناس. النون المشددة هني إذا جاءتنا في القرآن بأكمله نغنها بمقدار حركتين، فنقول من الجنة والناس، وتكررت في كلمة الناس في هذه الصورة، فدائما نقول من الجنة والناس. والراعي أن نساوي في المقادير، في من الجنة والناس نوحد المقدار في النون المشددة في كلمة الجنة والنون المشددة في كلمة الناس، من الجنة والناس، ما نسرع في المقدار. كذلك من الملاحظات الدقيقة أيضا في هذه الصورة، كثير من الناس يبدأ الصورة فيقول قل أعوذ، قل أعوذ، أو قل أعوذ، ما يوضح الهمزة، قل أعوذ، قل أعوذ، ونرقق الهمزة، لأن الهمزة مش من أحرف التفخيم. نقول قل أعوذ برب الناس،
كذلك الحرف الواو هذا حرف مدي. قل أعوذ انطلع من الجوف، فنقول قل أعوذ، ما نقول قل أعوذ ما نطلع من الخيشوم. قل أعوذ برب الناس. كل أحرف الجوف نطلعها من الجوف. وأحرف الأحرف المادية هذه أو الأحرف الجوفية 3 أحرف مجموعة في كلمة واي. تطرقنا إلى الهمزة ووضوح الهمزة، وكذلك ترقيق الهمزة، ووضوح الواو المادية أو الواو الجوفية. فنقول قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الفلق. هني القاف من أحرف القلقلة، وأحرف القلقلة مجموعة في كلمة قطب جد. فنقول قل أعوذ برب الفلق. نوضح القاف لأن الإنسان إذا قال الفلق فما راح يبين هذا الحرف إلا بالقلقلة، فالقلقلة هني لها سبب. من شر ما خلق، من شر ما خلق. وقلنا في الحلقة السابقة إن النون الساكنة هني بعدها الشين، وهذا الحكم يسمى إخفاء. كذلك الراء المكسورة من الحالات التي ترقق فيها الراء، إذا كانت مكسورة دائما نرقق الراء. فنقول من شر، ما نقول من شر، من شر ما خلق، مو ما خلق، من شر ما، من شر ما خلق. ومن شر غاسق، غاسق ما نقول غاسق، من شر غاسق. احنا قلنا ان احرف التفخيم خص ضغط قض، فالغين من احرف التفخيم، وهني مفتوحة وبعدها ألف، يعني في أعلى مراتب التفخيم. فنقول من شر غاسق إذا وقب. هني القاف من أحرف التفخيم من في غاسق، لكن القاف هني مكسورة، فهي حالة غير حالة الحرف المفخم إذا كان بعد ألف. فنقول ومن شر غاسق إذا وقب، وقب. وهني القاف مفتوحة، وقب. القاف المفتوحة مرتبة بعد مرتبة الحرف المفخم إذا كان بعد ألف. فالحرف المفخم إذا كان مفتوح يكون بالمرتبة الثانية تفخيما وترقيقا. كذلك الباء في كلمة وقب، الباء هني من أحرف القلقلة، فنقول وقب، وقب، ما نقول وقب، وقب، لا، وقب. ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر، ركزنا على النون المشددة هني بمقدار حركتين. ومن شر النفاثات في العقد، العقد هني قلقلة في الدال أيضا، لكن لاحظوا أن سوينا المقادير في الإخفاء وفي النون المشددة. ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. نفس الشيء الدال هني من أحرف القلقلة، فنقول إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. جزاكم الله.